قبل كانت اكثر حاجه يسالوني عليها العباد هي شعري توا ولا الباك فرنسي. عسلامة العباد الكل، اني بشرى واليوم باش نحكيو على الباك فرنسي اون كانديداتور ليبر في تونس. ونعرف اللي اني عندي برشا جمعتين يظهر لي واني يقول لي اني نعمل الفيديو هذه ما عملتهاش. هما I can explain القرايه ديجا الكاميرا توا مش واقفه على تريبي، واقفه على الكلاسورات نتاعي اون بلوس كل ما نلقى وقت نعمل فيديو تطلع لي مشكله من الحيط ما نجمش نتحكم فيها. اما هاو باش نعمل فيديو باهي على الاخر وديتايي وباش تفهموا كل شيء، وديجا الفيديو نتاعي منظمه من الاول باش نحكيو على الباك فرونسي en général. On va chercher à l'inscription puisque apparemment c'est ce qui vous inquiète le plus. On va chercher à la première partie on va à la deuxième partie خاطر في الاول بكل في جنرال باش نقولوا الباك فرونسي في دو بارتي، وفي كل بارتي باش نحكيو على المشاكل اللي سالتونا عليهم كل كيما ليتود كيما البروغرام في تونس وكل شيء. باش نحكيو على الميثود ترافاي، باش نحكيو على الميثود ريفيزيون، باش نحكيو brièvement على البوست باك، باش نعطيكم دي كونساي بيرسونيل بلا بلا بلي بلا بلا بلا. سو جيبوا ورقه وستيلو and get ready to take notes. Donc الباك فرونسي اشنو هو الباك فرونسي؟ الباك فرونسي هو باك سبيسيفيسيتي نتاعو انه يتعدى في دو بارتي، كل بارتي في عام. زون جوان بروميير بارتي تجي توصل لجويي. بروميير بارتي ça concerne uniquement la matière français oral ou écrit. Deuxième partie باش تعدي فيها لو ريست دي ماتيير اللي هما الماث، الفيزيك، السيونس، الفيلو، l'histoire géo و دو لونغ فيفونت لونجلي والعربيه. نورمالمون نصور نتوما تاخذوا انجلي وعربي. وفما دي ماتيير فاكولتاتيف كيما دي سبور، دي زار، دي لونغ، اون غروس فاريتي. دونك فوالا غروسو مودو الباك فرونسي شنو. بالنسبه للانسكريبسيون كل شيء نتعلق بها تلقاوه في السيت نتاع l'IFT l'Institut français de Tunis. نحطوا لكم اللين في الديسكريبسيون تاع الفيديو. السيت هذا يدخل الروبريك اكزامان اي كونكور، تمشيو للاكزامان. العباد اللي شهدوا البروميير بارتي يمشيو لابروف انتيسيبي، والعباد اللي شهدوا الدوزيام بارتي يمشيو للباكالوريا جينيرال. في الباك فما بليزيور سيري اس، سيري او اس، فما دي باك تكنيك، فما عندهم برشا دي سيري. اني اليوم باش نحكي لكم فيما يخص لا سيري اس خاطر هذيك انا فهمتها مليح. الاخرين ما نعرفش شنو هما الماتيير نتاعهم. شوي با ce que je sais c'est que les premières parties elles sont les kiff les S ou le S. Voilà, donc pour moi c'est la série S, la série scientifique. كنا نحكيو على l'inscription. donc كل شيء نلقاوه في السيت نتاع l'IFT. l'inscription راهي تصير في ديسمبر دونك مازالت بعيده. دونك تنجموا توا كي تمشيو للسيت تلقاو ماهوش ميزاجور، تلقاو لي انفورماسيون اللي فيه دي انفورماسيون تاع باك 2017. ما تخافوش كي تدخلوا الانسكريبسيون اكثر نورمالمون يجدوه ديما يعملوا هكاك. بالنسبه للانسكريبسيون راهو لي بابي باش يطلبوهم عليكم سو دي بابي تري سامبل ا فورنير. ماكش تبدا تحضر الانسكريبسيون قبل بشهرين ولا قبل بشهر. تنجم في جمعه توفر الوراق اللي يطلبوك فيهم اللي هما باش يكونوا حسب ما نتذكر مضمونه فرونسي، شهاده حضور، تصاور باز، ممكن بيس ديدونتيتي، فورمولير تعمروا تخلصهم في فلوسهم اللي هما يظهر لي 300 في بروميير بارتي و 400 في دوزيام بارتي. اي فوالا تي انسكري مرحبا بيك. كاين اللي يحطوا في الوراق اللي حكيتهم لكم توا ما فماش بولتان، ما فماش حتى شيء باش يشرط عليك اون سيغتان موين ولا ان سيغتان نيفو. دونك مهما كان الموين اللي جايبها في الليسي، مهما كان النيفو نتاعك تنجم تعدي، سي با ان كريتير ديليجيبيليتي. بالنسبه للعمر زاده يظهر لي ما فماش عمر، ما فماش كونديسيون على العمر. اما لا نورم في كو حسب ما نشوف بروميير بارتي يعديوها اون جينيرال en deuxième année ولا en troisième année secondaire و deuxième partie par conséquent troisième والا bac. دونك سي تاعو دو فوار كاين تحبوا تعديو تبداو تعديو نتوما دوزيام، ولا تحبوا تبداو تعديو نتوما تروازيام. برشا عباد يعملوا هذا ويعملوا هذا وينجحوا ولاباس. دونك لانسكريبسيون حاجه سامبل، حاجه بسيطه ورقه بسيطه ومعلوماتها الكل موجوده سور انترنت. ما تخافوش ونحيوا من مخاخكم وهذا الرسمي توا. La première partie, ça concerne la matière français à Cahors. L'oral, coefficient 2, l'écrit, coefficient 2. Dans le programme, on a 4 objets d'études, 4 thèmes. Poésie, le théâtre, le roman ou l'argumentation. هذو باش تعديو عليهم l'oral، هذو باش تعديو عليهم l'écrit. في l'oral لازم تحضروا un descriptif.
descriptif, c'est un grand dossier fait des textes par rapport aux objets d'étude des textes poésie, textes théâtre, etc. Donc, في كل objet d'étude أول حاجة ساعة فما une œuvre intégrale que tu vas étudier. مثلا في البويزي تو pour mieux vous expliquer باش ناخذ الكلام تاعي خاطر شكشوكة شوية première partie. Donc في كل objet d'étude قلنا باش ناخذ une œuvre intégrale كتاب كامل باش تاخذ منه des textes. مثلا في البويزي يقولوا les fleurs du mal نتاع بودلير باش ناخذ منه 5 ou 6 textes باش نحطوه في الديسكريبتيف نتاعنا. في الرومان l'étranger نتاع البير كامي باش نقراوها الكل وباش ناخذ منها 5 ou 6 textes نحطوهم في الديسكريبتيف نتاعنا. في التياتر مسرحية كذا كذا تاع فيكتور هوغو باش نقراوها الكل وناخذو 4 ou 5 سين نحطوهم في الديسكريبتيف نتاعنا ainsi de suite. هذوما لي تكست هذوما باش يتقسموا في زوج حاجات، باش يتقسموا في تكست في ليكتور اناليتيك وليكتور كومبليمونتير. ليكتور اناليتيك هي ليكتور هو تكست انت قريتو وتعرفوا من الاوفر انتيغرال نتاعك والا من كتاب اخر وتعرف الاناليز نتاعو الكل، معناتها انتروداكسيون، معناتها بروبليماتيك، معناتها 1 2 3 اكس سوز اكس كونكلوزيون، تنجم تعملوا اناليز كامله بحذافيرها. هذه ليكتور analytique. Lecture complémentaire, c'est un texte que tu as lu, que tu comprends, que tu sais de quoi il s'agit. اما ما عندكش الاناليز نتاعو، l'examinateur نتاعك في الاورال ما عندوش الحق يقول لك اعمل لي اناليز نتاع التكست كومبليمونتير. دونك grosso modo الديسكريبتيف فيه دي ليكتور اناليتيك دي ليكتور كومبليمونتير soit analytique soit complémentaire باش يجيو من œuvre intégrale والا من دي ليفر اخرين. معناها لازم عندك une œuvre intégrale وتنجم تزيد دي تكست من كتب اخرين ماكش قاريهم الكل. فوالا فهمت ولا ما فهمتش؟ فهمتوني امان؟ دونك ديسكريبتيف هذايا باش تبعثوا قبل الساعه للانستيتو فرونسي دو تونس قبل مده في ما يبالكشي، ومن بعد كي تمشي تعدي باش تسمع الديسكريبتيف نتاعك باش تعطي ليكزاميناتور ورق le poème كذا، la scène كذا، l'extrait كذا، عملي الاناليز نتاعو. انت باش تهز التكست نتاعك باش تمشي اخر السال تقعد وحدك وفما واحد اخر قاعد يعدي في السال بحذاك، دونك شريوك لي بوشون نتاع لي زوري ولا شسمهم وتقعد تاخد التكست نتاعك وتتذكر الاناليز نتاعك. بيان سور واش يعطيك 20 à 30 مينوت، ماكش باش تعمل اناليز جديده من راسك. هيك علاش قلت لكم لازمكم تعرفوا بارفيتمون les analyses نتاع les textes les lectures analytiques نتاعكم. اول حاجه الساعه il est hors de question انكم تحفظوا الانتروداكسيون الكونكلوزيون ولي زاكس، هذوما ما فيهمش كلام، ماكش تقعد تعمل انتروداكسيون وقتها. لي زيليمون داناليز لازمكم تعرفوهم في شنو هو les détails اللي باش تخرجهم من التكست، شنو les détails que tu vas utiliser en analysant. هذوما سي امبورطون زاد باش كي تمشي انت تقعد وحدك في اخر السال ما تعاودش تخدم خدمه من جديد وتتذكر كل شيء يتعلق بالتكست نتاعك. هيك علاش البروميير بارتي فيها بوكو دابرونتيساج بار كور، فيها بوكو دو كونسونطراسيون. ان شاء الله تكونوا فهمتوا حكايه الديسكريبتيف. فوالا ليكزامان اورال يختار لك تكست من ليكتور اناليتيك نتاعك، تعمل له اناليز نتاع التكست هذا دون 10 مينوت. كي يقول لك 10 مينوت ما تحكيش درجه ما تحكيش ربع ساعه، في دو سورت كو كونكلوزيون وجماعه الكل يجيو في 10 مينوت. تعمل انتروداكسيون تاع 2 مينوت باهيه، كونكلوزيون 1 مينوت باهيه، problématique باهيه، وباقي الكل tu vas analyser ton texte couramment ما تسكتش ما تعملش طون مور اكسيتيرا. ومن بعد 10 مينوت انتروتيان باش يسالك على اي حكايه يحب يسالك عليها بالديسكريبتيف نتاعك، يسالك على ليكتور كومبليمونتير، يسالك على لوفر انتيغرال اذا كان التكست اللي اختاره لك من اوفر انتيغرال، يسالك على اون نوسيون فاغ. فما في البروميير بارتي فما تقراو برشا لي كورون ليتيرير وكل سيكل شنو فيه، دونك فاسيلمون كل لازمكم تعرفوهم. سي تري امبورطون خاطر في لونتروتيان باش يسالك عليهم ويلزمك tu sors tout ton bagage, toute ta connaissance. Les notes de première partie, ça va dépendre de l'examinateur. Franchement, كل واحد كيف il évalue، donc ان شاء الله ربي يطيحكم بواحد ناس مليح. هذا l'oral une œuvre très simple اما فيها برشا حفيظه. l'écrit كيفاش نعدو على نفس الكات objet d'étude. l'écrit فيه deux questions. une première question لازم لازم تجاوب عليها هي الكيستيون دو كوربوس. en fait شعطيوكم 4 textes اسمهم كوربوس، texte A B C D. les textes هذوما يبداو من ان objet d'étude من les objets d'étude اللي قلناهم، وباش في الكيستيون دو كوربوس انت tu dois الكيستيون اللي نسالها لك c'est une question dans laquelle tu auras à diverger et converger les textes. معناها باش تشوف شنو هو اللي
شنو اللي يجيبهم بعضهم شنو اللي يجمعهم وشنو اللي يفرقهم. Donc c'est une question de synthèse en quelque sorte. C'est ce qu'on me تقعدوش فيها برشا الخطرة sur 4 points من 20 نتصور prenez 1 heure 45 دقيقة ما أكثرش question de corpus. باش نقعد لكم 3 سوايع خاطر l'œuvre كلها 4 سوايع l'œuvre l'épreuve كلها في 4 سوايع. باش نقعد لكم 3 heures c'est pour une question de rédaction طويلة. باش نعطيكم 3 sujets باش نختاروا واحد. نعطيكم un sujet de dissertation, un sujet de commentaire ou un sujet d'écriture d'invention. Ben, le sujet de dissertation, c'est un sujet ben je ne sais pas trop خاطر اني عملت commentaire نعرف كان commentaire مليح. اما le sujet de dissertation c'est un sujet باش تحكي فيه على une notion on va dire vague, une notion globalisante. اما شنو اللي نعرفوا على le sujet de dissertation c'est qu'il demande beaucoup de bagages. خاطر les exemples اللي باش تستعملهم و les الحكايه اللي باش تحكيها كل الشواهد اللي تعطيهم كل كي سي دي باجاج ليتيرير من دي رومان تعرفهم انت من دي بويم قريتهم انت وكل شيء. دونك نصور السوجي دو ديسيرتاسيون يعملوه التلامذه اللي قراو في ليسي فرونسي واللي قراو عند بروف ومعناها قراو بليزيور اوفر كلاسيك وكل شيء. دونك نتصور ils sont plus capables باش يعملوا ان سوجي دو ديسيرتاسيون. نتوما كون فو فولي كانكم قارين تعرفوا رواحكم معناها تنجموا رواحكم في ديسيرتاسيون هكا طلعوا على سوجي وشوفوا. Le commentaire باش يختارلك un texte من الكوربوس باش يقولك فيه le commentaire de ce texte. Le commentaire هذا يشبه برشا للاناليز اللي عملناها في الاورال. هيك علاش il faut être intelligent كي نمشيو نعدلو ليكري نذكروا لي زاكس نتاعنا اللي حفظناهم للاورال ما نخليهمش يمشيو في الفارغ ونجمو نستعينوا بهم نستعينوا بالريبارتيسيون اللي عملناها بالبروبليماتيك حتى لي تيرم اللي استعملناهم باش نقسموا التكست في ليكري. واني ذاك شنو عملت خاطر تو باغ اكزومبل شوف ديما تطيح البويزي عملت عاديه طاحت البويزي ديما تطيح وهما ديما في التكست كومونتير يعطوك باش تكومونتي تكست باز ما تعرفوش وديما اوتور مش معروف وكل. دونك تكست اني شبهته على تكست تاع بودلير خاطر حتى اصلا كي تشوف السيكل شنو فما تقارب سامبوليزم وطول الكورون هذوما باش تقراوهم تحس انت بالرابروشمون وتنجم تستعين بالليزاكس نتاع لوغال نتاعك وسا بيان مارشي بور موا. دونك خليوها في مخكم الرمارك هذه. كان عملتو كومنتير بالطبيعه. دونك في ليكري فوالا هذه هي دوزيام كيستيون فيها برشا ريداكسيون لا موين سي 6 باج ظهر لي. حاولوا عملوا في شنو ننصحكم انا في ليكري اون بون جيستيون دو طون عندكم 4 سوايع ما تضيعوش برشا وقت من الاول. لو troisième sujet ما حكيتلكمش عليه برشا اللي هو l'écriture d'invention. on va vous demander d'écrire un poème ولا un extrait de roman ولا حاجه كيما هكا. donc voilà pour la première partie. En ce qui concerne l'étude, l'étude a un grand avantage اللي هو الديسكريبتيف نتاعك حاضر تخدم عند البروف avec tous ces textes toutes ces analyses وكل شيء ما تبقاش تكسر في كلامك شنو هما لي زوفر اللي باش تحطهم وتعمل اناليز وحدك شوف باهي شوف لا. دونك هذا افونتاج نصورو مهم برشا بالنسبه للاتود. اني قريت اتود اما دخلت في التياتر كنت عملتها كنت نقرا معناها الفرنسي نحضر للفرنسي كان في الاتود عام كامل جوست كي يقرب الباك على الاخر ويزيدني برشا حفيظ الاورال وقتها نزلت بالباهي. دونك نتصور لافونتاج تاع ليتود سي بلوتو بور لورال خاطر ليكري اون فوا نجم تشري انال ولا نجم تشري مانيوال ولا اي كتاب ينجم يعاونك وحتى سور انترنت تلقى دي كومونتير حاضرين تلقى دي سوجي حاضرين وتشوف منهم كيفاه وكل شيء تنجم تسلك روحك. في ليكري زادا il y a quelque chose bon في الفرنسي il y a quelque chose de très important اللي هي حاجه اسمها les éléments d'analyse. هذوما ce sont des éléments spécifiques à chaque objet d'étude. poésie ماكش باش تحللها كيما تحلل التياتر يعني ماكش باش تحلو كيما تحلل الرومان يعني ماكش باش تحلو كيما تحلل تكست argumentatif. donc كل objet d'étude عنده ces éléments de réponse اللي هما ils sont très importants ويلزمكم impérativement تعرفوهم. je vais faire l'effort de chercher كان مازالوا عندي في البي سي les éléments d'analyse نتاعي لو عليهم في الايميل ولا حكايه كان لقيتهم جو فو برومي نحطهم في الديسكريبسيون ولا نعمل لهم ان لين تيليشارجمون ولا اي حكايه ونبعثهم لكم خاطرهم ils sont بالحق ils sont très importants. voilà la première partie. bon courage لسنة اول عام. توا باش نمشيو la deuxième partie the real shit. deuxième partie donc la chose la plus importante c'est que vous aurez à choisir une matière de spécialité.
الماتير دو سبيسياليتي هذيك تختاروها نتوما سبيسياليتي اوتوماتيكمون بيزيد بلس 2 في الكويفيسيون. مثلا المات كان 7 يولي 9، الفيزيك كان 6 يولي 8، والمات كان 6 يولي 8. اون سول ماتير من الماتيرات هذوما ثلاثه. فوالا اي نسبه مات ظاهر ماشي. دونك فوالا بور لا دوزيام بارتي تعدوا لي ماتير اللي قلتهم لكم الاول: مات، فيزيك، سيونس، فيلو، histoire, géo, deux langues vivantes, une matière spé, la matière spé plus de coefficient plus 2, ben les coefficients matière spé coefficient تاعها plus 2. les matières بلاش spé المات 7، الفيزيك وسيونس 6، فيزيك 6 سيونس 6، الفيلو 3، l'histoire géo 3، langue vivante 1 تختارها الاولى 3 و langue vivante 2 2. Voilà, هذو هما les matières de la deuxième partie. Ben, je vais répondre à une question qui était beaucoup répétée. الناس الكل تسأل فيها. اعمل لنا انالوجي افيك لو باك تونيزيان، شنو العلاقه بين الباك فرونسي والباك تونيزيان؟ ما فما حتى علاقه، وهذا سي مون لا في بيرسونيل. اما هو جو في لو l'ancrer, je vais le solidifier وتتفهموا علاش. Ben, pour moi, n'essayez même pas de faire le rapprochement. ما تحاولوش تقراو للباك فرونسي في الكلاس، على خاطر même si on va admettre que les programmes sont proches et ce n'est pas le cas. راهو les exercices مش كيف كيف، les devoirs مش كيف كيف، les examens مش كيف كيف، l'interpellation تاع الélève مش كيف كيف، ما يلوجوش منك على نفس الحاجه. فوالا دونك بالنسبه ليا زايد باش نحاولوا نضربوا زوز عصافر بحجره. دونك انت اذا كان دخلت الكلاس وقريت حاجه كي اون كومون سا طون بيان، هاك ضربت زوز عصافر بحجره. اما نسي با دو ريفيزي دو باش تقرا تاسيميلي الكور تاع باك فرونسي في الكلاس، خاطر that's not how it works. pour détailler بالنسبه للمات les programmes sont proches. ok I'll give you that. صحيح ils sont proches, ils sont assez proches franchement. كل واحد زاد على الاخر شويه حاجات بالنسبه دونك جلوبالمون 3 والباك معناه في تونس. اما في ليتود فونكسيون فما حكايات قراب صحيح. في الفيزيك الوغ لا يظهر لي لا علاقه بالاناقه. ما عنديش فكره كبيره على البروغرام الباك في تونس، اما يظهر لي ما فماش رابروشمون كبير برشا. هما يقراو فيزيك شيمي معناها يقلصقون في بعضهم، عندهم دي نوسيون احنا ما نشوفوهمش، ولي زيكزارسيس نتاعهم بعاد كومبليتمون. سيونس هذا كيف هما عندهم une partie sur la géologie, une grosse partie sur la géologie. لا احنا في تونس ما نقراوش جيولوجي. وزاد tout ce qui est évolution, biodiversité, on n'a pas la même approche. فما قرب في جينيتيك. زاد في تونس نقراو la réaction immunitaire, c'est proche. اما جلوبالمون لا بعيد الشيء. وزاد ما ننصحكمش تحاولوا تادابتيو لا سيكسيون اللي باش تتبعوها في تونس الباك فرونسي، خاطر سي pas un facteur déterminant, c'est pas aussi important. ممكن سيكسيون سيونس اكسبيريمونتال سيكسيون مات عندهم شويه افونتاج خاطر المات نتاعهم بوسي وخاطر يقراو سيونس على سيكسيون تكنيك باغ اكزومبل. اما حتى واحد عمل تكنيك il va pas galérer معناه ينجم يقرا على روحه ويوصل سافا. سيونس نتاع الباك il n'est pas trop difficile franchement. في برشا خدمه ça prend beaucoup de temps pour l'apprendre pour s'entraîner. اما ماهوش impossible انك تفهم انك تقرا انت سيكسيون تكنيك. j'espère que vous avez bien compris ça. gardez-le en tête. كل حاجه في بلاصتها s'il vous plaît. يعني globalement حتى كان لقيت qu'ils sont proches وكل شيء، راهو الخدمه والentraînement كل واحد وحده. les devoirs sont pas proches, ils sont différents. donc voilà t'auras à t'entraîner في هذا وفي هذا. باهي دونك لي بروغرام بعاد ما نجموش نقراو الكور نتاع الباك فرونسي في الليسي، نقراو étude. l'étude si vous considérez ça, moi je vous conseille de prévoir un budget. ouais un budget. خاطر l'étude في الباك فرونسي ils sont très chers. bon في سوس ça va être 120 في تونس voire plus. دونك اذا كان تحبوا تقراو étude فوالا حضروا الحنينات. مون كونساي بيرسونيل اني قريت étude، قريت مات عند بابا في الدار، بابا ظروف مات. قريت étude physique pour deux raisons. premièrement j'aime pas le physique, j'aime pas les sciences physiques vraiment. لا معناها باش نقعد وحدي هكا نجبد فيزيك ونبدا نقرا واي دونك جافي بوزوان étude. خاطر شنو هو لافونتاج نتاع l'étude؟ هو انك تمشي من ساعتين ل4
ساعتين فيزيك you're going nowhere. ساعتين فيزيك تو باش نقرا ساعتين فيزيك فوالا يبلوكي غاديكا باش تقرا فيزيك. دونك قريت اتود فيزيك عند مسيو بتخليفه في سهلول. قريت فيزيك زاد خاطر بور ماسيوري خاطر فما سيونس كوفيسيون 6 والفيزيك كوفيسيون 6 دونك جي فولو ماسيوري واني نقرا واحد من لي كوفيسيون 6 باش نرتاح نفسيا. فوالا قريت زاد اتود فيلو عند مسيو غانوشي في خزام. اتود الفيلو ça m'a aidé à assimiler les notions importantes كل شيء. دونك سي عاوني برشا اون بليس ديما نخدم دي زيسي نعطيهم البروف يصلحهم لي. دونك زاد افونتاج بالنسبه للانترينمون ما تجيوش تقولوا لي اعطينا نوامر لي بروفيت اللي قريت عندهم على خاطر ما عنديش نوامرهم. دونك تو سكي اتود مانيش اني باش نعاونكم مش نلوجوا في بلاصه اخرى. اما كتحبوا ننصحكم عليه فوالا بريفوار ان بودجي. اذا كان نتوما فوزيت كابابل باش ترصوا رواحكم وحدكم في طاوله وتقراو ساعتين سيونس ولا ساعتين فيلو ولا ساعتين فيزيك ليتود ماهوش اوبليغاتوار. مثلا في السيونس اني تروفي لو بروغرام تري انتريسون وما تعبتش من غير اتود. حتى كي تبدا عندي سؤال نمشي نسال دو مون انتوراج. وساشي كو الانترنت معبيه تغلي بلي سورس. لي سورس سون فريمون ابوندونت. باش نحاول نذاكر لي سيت اللي لقيت فيهم دي كور نحطهم لكم. فما كارتابل فما ماكسي كور فما لي شين يوتيوب كيما لو بون بروف في الكولتوريل ولا حتى في الفري تلقاو لي مانيوال. دونك لي سورس موجودين. étude pour moi il n'est pas obligatoire mais voilà si vous voulez le faire prévoir un budget et vas-y moi je dis l'étude l'école fait ça là. La méthode de travail elle est importante. Il faut s'organiser à la خاطر associer un bac français à un système qui est quand même assez exigeant le système التونسي نتاعنا c'est pas facile. Mes conseils c'est tout d'abord de vous organiser. لازم هو اللي نكتبوا فيه شنو واش نعملوا شنو واش نقراو avec précision. ما تروحش تدرك ولا تنقرا واحد فيهم لا. Tu t'organises, voilà, tu t'organises, ça va des périodes de bac. Tu t'organises وتقرا على روحك وتنظم روحك شنو واش تقرا. زاد جو فو كونساي باش تعملوا اون سيغتين روتين. مثلا انا عم ناول كنت نقول نهار الجمعه باش نقرا كان مات وفيزيك تاع 3 سيتي اون جورني كونساكري للحكايه هذيك. نروح للدار نقراهم كاين هما. زاد كي تدخلوا للكلاس دونك vous avez la liberté انكم تدخلوا لي كلاس نتاعكم الكل تدخلوا السوايع نتاعكم الكل en 3e année و vous avez la liberté باش تغيبوا. اني غبت برشا مرات. اما كي تدخلوا حاولوا انكم تركزوا لو ماكسيموم باش تستوعبوا لو ماكسيموم وهكاك vous aurez besoin de moins de temps في الدار باش تقراو الحكايه اللي قريتوها في الكلاس. دونك فوالا بالطبيعه على روتين هذه باش تبدل كي يدخل بيريود الدفوارات ولا كي يدخل بيريود الباك. Vous vous adaptez. Pour la révision, je vous conseille de bosser vachement les annales. موجودين les annales corrigées نتاع toutes les académies اللي فيهم دفوارات يهبطوا بالوقت موجودين sur internet. راهو الفرنسيس عندهم فاست اكزرسيس تيب ويمشيو معاهم برشا لي زاستوس ويتعاودوا برشا الفازات خاصة الاكسات مثلا البروبا في المات الكروازمون في السيونس دوزاج في اكسكوزي موا معناها يتعاودوا برشا. دونك كي تخدموا بلوزيور انال vous aurez besoin de moins de temps باش معناها تخدموا دوفوار في الواحد نتاعو هذا. سورتو جو لو كونساي في الفيزيك باغ اكزومبل فما بلوزيور اسبيس فما بلوزيور كيستيون معناها. دونك بوسي لي زانات. باهي لا بيبي سالتوني عليه مش راح لكم عليه برشا خاطر اني عمرته ما كنتش باش نعمرو ما كنتش باش نجي لفرنسا ما كنتش اصلا خمم فيها. كي حكيت مع بابا وماما في اول عام على اساس باش نعدي باك فرونسي بعد باش نعدي الباك نتاعي عادي. دونك ما كنتش نعرف اني نجي لفرنسا. دوكو لا بيبي عمرته خاطر صحابي اللي عادوا معايا في الباك باش عمر اوكي عمرته كيما جات حطيت فيه كيما جات. دونك جو سي با ترو لا. انا جو نقول لكم هو انه لا بيبي يتعمر في زون جانفيي يظهر لي وان فوا قبلتك يونيفرسيتي. لا بيبي سي هو لادميسيون بوست باك سي ان سيت انترنت تعملوا فيه دوسيي باش تبعثوا لي فو نتاعكم لي يونيفرسيتي تحبوا تمشوا تقراو فيهم بعد الباك. هما يطلب عليك كون انك تنجح في الباك. دونك l'université تقبلك قبل الريزولتا. اون فوا قبلتك université les autres vœux sont annulés. voilà هذا شنو نجم نقول لكم على بي بي. كي يطلبوكم فما دي يونيفرسيتي نجم يطلبوكم في لي بولتان مش الكل سي اون بروسيدور كومبليمونتير. بالنسبه لليونيفرسيتي تطلبك في البولتان تمشي تترجم البولتان نتاعك عند ان ترادكتور متعاقد مع كومبوس فرانس وتهبط البولتان نتاعك وتبعثهم لهم عادي جدا. اي بابي يطلبوا مش يطلبوا عليك بدي بابي زاد اكسترافاغون كي العاده. فوالا هذا هو الدوسي بي بي ما نجمش نحكي لكم عليه برشا. سكيل فو سافوار زاد اون كاستيون تسالت برشا مرات ما فماش دي بورس مهما كانت الموين اللي تجيبها يعطيك الصحه بارك الله فيك. ما فماش دي بورس pour les candidats libres. دونك سا نحو مخاخنا زاد ما فماش ايكيفالونس نجمو يجيو 150 عبد يحكي لكم حكايه ديفيرونت على هذه. اني زاد عمناول فما كيفالونس ماشي كيفالونس فما كيفالونس ماشي ما فماش. اني مشيت بساقي الوزاره
با مال دو فوا بعث بابا امي يحكي معاهم كتبت معاهم راسي ما يعطيوكمش ليكيفالونس باش تدخلوا تقراو في فاك تونيزيان، وكل مره يعطوك سبب احول مختلف على السبب اللي قبله، معناها ظاهره حكايه ماشي هي، اما راهو ليكيفالونس ما هياش موجوده. دونك تقولوا لي شنو نجم نعمل بيه الباك فرونسي؟ Soit le garder dans votre CV, c'est un plus, c'est une expérience que je vous encourage à faire. Personnellement حتى كأني ما كنتش خارجة من فرنسا وجيتي ساتيسفيت، والا تجيو هوني مرحبا بكم، فرش كبير تنجموا تقعدوا تقراو بحذايا مرحبا بكم. مي كونساي فينو خاطر الفيديو توقيت تولي 30 مينوت و سي ترو، دونك فوالا جو فوز انكوراج على الاخر انكم تعملوا الحاجه هذه. سوا باش تقراو برا سوا لا، سي ان بلوس، سي ان افونتاج. Mon conseil اللي بربي حاولوا تبقوه، ne vous stressez pas. ستريس اخيب حاجه في الدنيا هي ستريس، وعنده drawbacks خايبين على الاخر ومزمرين ونسيتش نقعدوا حياتي كامله. دونك حاولوا ما تستريسيوش avec l'organisation, avec quand vous êtes entouré par des amis formidables، صحابي تاع الليسي كل قرا معايا عمنا ونحبكم على الاخر، معناها quand vous êtes bien entouré, quand vous êtes à l'aise، تو ما تستريسيوش. دونك ركزوا على انكم ما تستريسيوش، راهو سي بوسيبل، راهو سي فيزابل، راهو تنجموا تعملوها، تنجموا توصلوا، تنجموا تجيبوا موين باهي، تنجموا تجيبوا موين طياره، و vous en êtes capable. Ne vous stressez pas, ne vous affolez pas, vous y serez. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله عم يجيك تاع ريزولتا. نسمع برشا اخبار باهيه. كان نسيت حاجه في الفيديو هذه بربي يقولوا لي، تنقولها لكم في كومنتير ولا بوست ولا اي حكايه. كان عندكم دي زيدي دي فيديو يخصوا القرايه بيسكو that's all my life is about right now، قولوا لي عليهم زاده. Je vous aime beaucoup, je vous encourage beaucoup.